كنخرجوا باش نمشيو نصليو الفجر على الصباح، كيكونوا واحد الاجواء اللي رائعة ديال بصح، كيكون واحد الهواء اللي نقي ديال بصح. وصراحة انا كيعجبني الوقيته ديال هاد الصلاة، وديما كنمشي ليها وكتعجبني هاد الصلاة ديال الفجر، و plus عندها واحد الفوائد اللي كثيرة ديال بصح. ونخليوكم. تمت الصلاة بنجاح، الحمد لله. اللهم قوي إيماننا وثبتنا على الصلاة. طاهر القلب نقي ذاكر لله. وبغيت أي واحد كيتفرج فيا ديما يبقى يمشي يصلي الفجر، والله كيعطيكم طمأنينة للقلب وبزاف ديال الحوايج. وانت اللي كتفرج فيا ما تنساش تخلي لي follow، حيت انا كيتبعوني غير الناس زوينين والناس الصالحين. كنحبكم بزاف، وخليكم مع هذا الفيديو اللي غادي يكون spécial ديال بصح. I love you، احبكم. اول حاجة كنبدا بها نهاري كاس الماء وجوج شمرات. تسولونيش علاش، تسولوني. تعال نحضر القهوة وتمنظر لي في المنظر ذا مضبوط. شوف القهوة يا أخي كيف تتحضر. ندير معلقة من نسكافيه القهوة في الكأس، ومن ملعقة ونصف، ومن بعدها الدراري كنسدو القهوة، ومن بعد كنديرو السكر اللي بغينا وداكشي، كاين بالقياس، اللي كيعجبو السكر يديرو، اللي ما كيعجبوش ما يديرش. ونصيحة من عندي، حاولوا انكم كاملين تنقصوا السكر. وها انا كنقول لكم هنا في الفيديو ديروا غير شوية وصافي. هنايا هاد المعلقة ما بقاتش خدامه، خصنا وحده كبيرة. هانتوما كتشوفوا هذاك الدخان اللي كتشوفوا كيدوز راه ديال الماء، هانتوما حيتاش، غالي بزاف. وهنا كديروا معلقه وشي معلقه ونص باش تخلطوا، كتكبوا المعلقة وكتزيدوا هذاك النص والعبار وصافي، كتكبوا هذاك الشيء تما. واحد المعلومة، ما كنخلطوش بهاد الفوقاني، كنخلطو بالرقيق التحشاني هو اللي كنخلطو به باش تطلع القهوة مع السلا. والنقاوه ضروري الاخوان. ونبداو الشطمط الشط الشطمط. غادي تبقاو تخلطوا حتى يخرج لكم هاد اللون هذا تبارك الله. قهوة كتجي مع السلا. انا صراحة كتعجبني هذيك ديال برا، هانتوما كيفاش دايرة تبارك الله. شوف اللون، شوف. كنبغيو نقتصدوا ونديروا من عندنا قهوة وصافي. ما بقى لكم خطوة هي انكم تضيفوا الماء سخون ديال بصح وكتطلع القهوة واعرة ديال بصح بالتجربة وبالصحه والراحة والعافية. ماشي ديك العافية، العافية راه العافية فهموني. ودابا نقاوه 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 من نقاوه تشيد، وكنرجعو داكشي لبلاصتو obligatoire. و كتسولوني بزاف واش حياتك ساهله. طبيعة حياتي ما ساهلاش. اول حاجة فيها بزاف ديال la discipline، la discipline في عمر صغير ديال بصح، وهاد اللعيبة اللي صعيبة ديال بصح، صعيبة على اي واحد. انا كنقول ماشي مستحيلة، ولكن صعيبة عليه في عمر اللي صغير. انا الحمد لله كدايز واحد الكاميو، خليني نصور، خليه يدوز ونكمل. الحياة en général، عمرها كانت ساهله. الحياة صعيبة بزاف، ولكن انت خصك تعرف كيفاش تعيشها. اي عمر كان، حنا ما كنحدوش l'âge. في اي عمر تقدر تعيش الحياة ديالك وانت اللي تختار الطريق اللي بغيتي. الحاجات كاملين باينين، كاينين جوج ديال الطرق لا ما ندسروكش. اول حاجة la discipline في الحياة ديالك كتبدا منك وكتبدا من الصلاة. اول حاجة خصك تبداها هي الصلاة. انا في هاد السوشيال ميديا اكثر من 4 سنين وانا في هاد السوشيال ميديا، ولكن كانت مشات les chaînes، مشى les comptes تيك توك، مشى les comptes انستغرام، mais انا عمري استسلمت وكنلقى راحتي في هادشي. وحتى الناس كيعجبهم المحتوى اللي كنقدم بصفة عامة. بالمناسبة اللي ما كيعرفنيش، انا راهي كنقدم محتوى sportif en général. شحال هادي كنت كنقدم محتوى كروي، mais دابا sportif. مرحبا بالناس جداد كاملين واحد واحد، راكم طحتوا في القناة الصحيحة وغادي تستافدوا معايا ديال بصح. وكنشكر اي واحد كيدعمني. وصلتي لهاد اللقطة ما تنساش تخلي لي follow ومتابعة، وتخلي لي السؤال ديالك اللي نقدر نجاوب عليه الحلقة الجاية. وكنصح جميع الشباب والدراري الصغار وحتى الكبار من عندي انهم عمرهم يفرطوا في الصلاة ديالهم. واش باغي تفرط في هاد الحياة؟ كتشرب القهوة ديالك، الهواء ديال الصباح نقي، مع زقزقة العصافير، مع صوت الدجاج. والله هاد الشيء كيعيشوه غير الناس اللي بحالي صراحة. وغير الا بغيتو تفرطوا فيه، من بعد غنمشي نفطر الفطور ديالي، غادي نبدل حوايجي، غنجلس غنجمع حوايجي، غنمشي بلا ما نحرق عليكم، بلا ما نحرق. ودابا غنديرو اللعبة السحريه با كان هنا، واجي نديرو عليها عاوتاني زويته بلديه طبيعية من عند صافي خليني ساكت. كنكبو الزيت وكنديرو غير شوية، هاد الزيت صحية، عندكم تمشيو ديروا زيت لوسيور راه غادي تخرجوا على صحتكم، انا كنقول لكم. ومن بعد غادي نديرو مليحة ما تقويوش. شوف شحال كندير قبصه، شو انا نقص منها، شوف قبصه قبصه، وكتفرق على كل شيء، على البيض، على مطيشه، على مطيشه، على الخيار، مطيشه ومطيشه، جوج انواع د مطيشه تما بيني وبينكم، بيني وبينكم. نكملوا ما علينا صافي. تنجبدو الفورشيطه باش نقصيو و اكسيون. اولا كنقدم لكم الفطور ديالي المتواضع، واخا ما فيش بزاف ولكن صحي. هذا الفطور ديال اللاعب الصحي ديال بصح، خيار، مطيشه، البيض اللي غنيين بالبروتينات والماء. ما تفرطوش في الماء الاخوان. من بعد ما كنسالي هاد الفطور عادة مولف كنمشي كنهز كورة و les blocs، كنمشي ندير حصة راسي. شنو كيكون من هاد الحصة؟ كيكون هاد ال programme اللي كيبان لكم دابا على الشاشة كنخدم به، وفي نفس الوقت كنخدم بهاد l'application. هاد l'application فيها جميع الرياضات، ماشي اشهار ولا شي حاجة. انا راه ما كنتخلص من هادشي والو، انا غير كنفيدكم وكنعمل فائدة. كاين هنايا الناس ديال ال fitness، الناس ديال الكره، كانني لاعب كنستخدم ديال الكره، كتعطيك تمارين ديال سرعة رده الفعل وبزاف. مثلا كيعطيوك التمرين في فيديو كيفاش كيدار بهاد الطريقة. connexion شوية ثقيلة ماشي مشكل، على ما يعطيونا الفيديو. هما كيعطيوك الفيديو هنا، كيعطيوك كيفاش دير. وباش كتبغي تبدا كتبرك لهاد الصفرة وكيعطيوك 5 4 3 2 1، دير abonner الله يرضي عليك، تحياتي. وكيعطيوك تبدا على حساب les exercices. صراحة التمرين اللي نفعني ديال بصح. السبب اللي انني ما غاديش نمشي دابا نتريني، ما غاديش نحاول ندير la charge، حيت عندي مازال جوج ديال les séances. هذه اللي كنت غنزيد هي الثالثه، normalement كندير ثلاثة في النهار. انا عندي blessure ديال les adducteurs مازال ما بريتش منها، زعما كاين finalement كنقص la charge. blessure ديال العضلة الضامه، les adducteurs، معروف هاد ال blessure ديال بصح. عام ونص عانيت منها، كتمشي وكتجي. الله يشافينا ويشافي جميع اللاعبين. وغادي قاصد la salle باش نديرو الحصة ديالنا. غادي نرجعو للموضوع ديالنا ديال واش علاش كسالة. الحياة ديال اي واحد كيطمح انه يكون افضل نسخه من راسو ديما كتكون صعيبة، من ناحية la discipline، من ناحية الخدمه، من ناحية الصلاة. الحياة عمرها كانت سهلة، ولكن حنا نقدروا نسهلوها على راسنا. الا وصلتي حتى لهاد اللقطة، انا عاود نذكرك انك دير ليا subscribe باش تكون من العائلة ديالنا. وراه حنا دابا غادي مزيان في الفيديو، وفي كل لقطة كنحاول انني نشارك معكم بزاف ديال المعلومات، ومازال ان شاء الله جاي الخير. الدراري احنا يلا وصلنا لل gym la salle، وهاد الحالة ما خصناش تبقى، يعني خصنا نتحزمو ونترزمو وتعولوا عليا. يلا يحسبوا واحد ثلاثة، واحد جوج ثلاثة، اوبا با با. اول حاجة نسينا الباندا عليها، غادي نترينيو غير بالكاسكيطه. قبلوا علينا غنشاركوا معكم التمارين ديالنا وبزاف ديال اللعيبات. بالمناسبة انا كنخدم بواحد ال programme، ما كنخدمش عشوائي، داكشي ديال les académies، وان شاء الله علاش لا نكونوا احسن les académies في العالم وماشي غير في المغرب. دعواتكم خوشي معايا ولا يسال اي واحد. خليكم اخوان. اول حاجة غادي نبداو بالبيكالا نسخنو، ومن بعد غادي ندوزو tapis roulant. وها حنايا ضاربين عليكم حطه ونبداو. الدراري الا ما سخنتوش راكم غتلعقوها 5 دقائق من هاد البيكالا، ومن بعد كنهبط لل tapis roulant. الدراري هانتوما الدراري باش كنهبط لل tapis roulant كندير go ابدا صافي، كيعطيوني 3 2 1 bien صافي، كتبدا تحرك وانت كتبقى تحكم فيها على ود السرعة. الا سمعتوها انا كتزيد بجوج بطونات، كاينه هادي وكاينه حتى هادي speed، كتبقى تزيد. المهم حنا دابا كنزيدو باش يتزاد السرعة وداكشي على ما يرام. وكندير حتى هي حتى في ال tapis roulant كندير من 5 دقائق حتى 7 دقائق باش الدراري عمرني نلعقها، حيت لما سخنتيش راه غتلعقها. وقعات ليا. انا كنقول لكم الدراري هبطوا ديروا abonner. كنت قلت لكم عندي اصابات les adducteurs، باش كنبدا كنسخن مزيان، وهاد التمرين كيسخن les adducteurs. من بعد ما سخنا غادي نهبطوا الجيم وغادي نوريكم الجيم كيفاش دايرة، مقسمة لطبقات. وهذه الطبقة التحتانيه مرة، وهي فين غادي نخدم شي تمارين وغادي نطلع ان شاء الله. الدراري نشوفوا les exercices اللي عندنا في ال programme وغنبداو ان شاء الله. هي الصلاة كما كتشوفوا. طوب طوب طوب. غنشارك معكم التمارين الدراري، خليكم معنا. التمارين غادي يكون عندنا الاخوان هو ال squat عادية بحال قلتي، يمكن نسخنو بها شوية وصافي. ها نشوف بهاد الطريقة هادي. كتسخن ب squat والجسم ديالك. وهذا غادي نبداو التمرين الثاني اللي كيكون على هاد الشكل هذا. كتقاد رجليك وكتقاد يديك مزيان، وكتحاول كتقاد حتى ظهرك، وكتحاول تهبط حتى رجليك. وهاد التمرين كيدار حتى بالباره طويلة، ولكن كتسبب مشاكل في الظهر بباره طويلة. خذوها من عندي، ديما خدموا بهاد الباره. والتمرين ماشي ساهل، ولكن النتيجة تستاهل ديال بصح الاخوان. هانتوما كما كتشوفوا التمرين اللهم بارك، خدمت ما كنبغيش نطول لكم. شوفوا اللهم بارك. كنت باغي نجيب الربحه، كنت غادي نطيح. وعاوتاني ال cheville كانت غدوري بحال سكرانه الاخوان، ماشي مشكل. التمرين الثاني حتى هو كيستهدف من الممكن كيستهدف عضلات الفخذ، وكتخدموا 4 سيريات 15 عده لكل رجل. هذه كنخدمها انا، انتم كما كتشوفوا التكنيك ديال الخدمة كتجي زوينة. ومن بعد كتخدموا هاد la machine اللي كتخدم لكم الفخاد من اللور، ما عرفتش سميت هذيك العضلة صراحة. العذاب الاليم الاخوان كتحس به، ولكن كتصبر كما قلت لكم. التمرين ماشي سهل ونتيجة سهل. ومن بعد عندنا التمرين ديال les mollets فهاد la machine هادي، حتى هي صعيبة لحقاش كتدبر شوية في الظهر، كتدبر شوية في الكتاف، ولكن مهم. هانتوما كما كتشوفوا خدام موليات حتى هما 4 سيريات. ومن بعد كنطلعوا ندوشوا الاخوان. صافي النهاية ديال الحصة ديالنا ديال la salle، غادي نمشيو نشاركو معكم حوايج اخرين وخلاها الكيليميني ما تزابيش. غذاء صحي وعامر بروتينات وكربوهيدرات و عصير والماء ضروري. هذا هو الغداء ديالي. ودابا غادي نمشي للعمل، ما يمكنش ليا نصور لكم، نقدر نشد شي لقطة لا غفلة ولا شي حاجة. وهذا كان الغداء ديالي حتى هو صحي الحمد لله. الحمد لله دابا ساليت الخدمة ديالي اللي دازت عليها اكثر من 2 سوايع ونص، وحتى لهنا غادي نكونوا وصلنا la fin ديال la vidéo. بارك عليكم، ما عندي فين نزيد بكم. ما تنساش خلي لي like و commentaire و abonner ضروري. وها هي ال page انستغرام ديالي، دخل دير abonner تما، كاين راه تما مجموعة la famille ديالي في القناة وكلشي، وحتى نتوما la famille ديالي ان شاء الله نكملوا 10 كتما.